وصفة السفنج اللي ما كانش كيفاه ما تجربيهش، ما كانش اسهل منها، سهله سريعه جدا، وكما راكم تشوفوا يجي مقرمش من برا ويجي طري من داخل. المهم يجي بزاف بنين. هذا السفنج جبته لكم بطريقه مبسطه جدا. عندي 2 كيسان ما دافي، مغرفه سكر، نص مغرفه خميره، غطيتهم وخليتهم حوالي 10 دقائق حتى تفاعلت معايا هذيك الخميره. هنا كما راكم تشوفوا بعد 10 دقائق نخلطهم ونضيف عليهم الفارينه. عندي 4 كيسان فارينه، مغرفه صغيره نتاع الملح. نخلط هذه المكونات مليح مليح، وهنا نغطيهم ونخليهم حوالي ربع ساعه. ضفت عليهم هنا 2 مغارف نتاع زيت ونخلط. هنا تبعوا هذه المرحله مليح، دخلوا هذاك الزيت، ابقاو تخلطوا حوالي دقيقه حتى يولي لكم القوام بهذا الشكل. غطوه وخلوه 10 دقائق. زيدوا اخبطوه مره ثانيه باليد تاعكم كما راكم تشوفوا، عاودوا غطوه خلوه يختمر، وزيدوا المره الثالثه. هذه هي اللي تمد الخفه للسفنجه تاعكم. هنا درت شويه تاع الزيت وغطيته كما راكم تشوفوا، خليته يختمر حوالي نص ساعه حتى ساعه، قد ما يختمر قد ما يجيكم خفيف وبنين. هنا كما راكم تشوفوا بعد ما ضاعف الحجم نتاعو، شكلوه على شكل كريات على حسب الحجم اللي تحبوا. انا درتو هذا هو الكميه اللي درتها لي. هنا درت 2 مقلات، الاولى فيها كميه قليله من الزيت، والثانيه كثرت